Hello, my dear students. Today I'm going to complete chapter 5, The Life of a Taxi Driver. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثالث الاعدادي، النهارده هكمل معاكم الجزء الثاني من chapter 5 The Life of a Taxi Driver. ويقصد بمين التاكسي درايفر؟ أكيد بيقصد جيري باركر. What was Black Beauty's opinion of Jerry Parker؟ كان رأيه إيه في جيري باركر؟ طبعا Black Beauty thought that Jerry Parker was the best owner he had ever had. يعني من وجهة نظره إن أحسن مالك ليه كان جيري باركر. طبعا من خلال الجزء الأولاني من الفصل الخامس قدرنا ناخد بالنا من ازاي هو كان شخص طيب جدا. He cared about his horses. He didn't care about money. He cared about his horses and their health. كان بيهتم بصحة الخيول بتاعته، ما بيهتمش بالفلوس. والمثال اللي كان على كده when he refused to take the two men very fast to the station، لما رفض ان هو ياخد الشخصين اللي كانوا عايزين يروحوا المحطة بسرعة. قال لهم I will take you at the usual speed. قال لهم انا هاخدكم بس بالسرعه المعتاده. He cared about his horse. وقال جمله مهمه جدا، قال an extra pound wouldn't help me when my horse became tired for the rest of the day and couldn't take other passengers. يعني بيقول ان الجنيه ده مش هيفيده بحاجه، لما الجنيه زياده عن الاجره يعني مش هيفيده بحاجه لما الحصان بتاعه يتعب وما يقدرش يكمل شغله for the rest of the day، يعني لباقي اليوم and take other passengers. كده احنا تعرفنا على الشخصية ديت وعرفنا ان he was very kind. He gave him the best food and looked after him very well. مش بس كده، the whole family looked after Black Beauty. هاري looked after him as if he was a much older boy. يعني هاري كان بيراعي بلاك بيوتي كأنه أكبر من عمره بكتير، لأنه طبعا هو حوالي عنده 8 سنين. كمان بولي and Dolly came to see Black Beauty often. بارت 2 بيكلمني عن ايه؟ بيقول لي one day a carriage arrived outside a park. Black Beauty was waiting outside a park. Black Beauty منتظر قدام حديقة. Why? To take a family home. كان منتظر عائلة بتتفسح طبعا. And he would take them home. المفروض الكاريج او الايه التاكسي كاريج مستنية العائلة ديت عشان يوصلوها. طب what happened suddenly؟ ايه اللي حصل فجأة بقى؟ A man appeared with a carriage. في واحد راجل طبعا بالكاريج بتاعته ظهرت. And he had a horse. The horse that pulled the carriage looked very thin. طبعا باين جدا على الحصان دوت ان هو كان نحيل جدا. And very old، وكبير في السن. She had sad eyes which looked at Black Beauty carefully. تعالوا كده نشوف الكلام ده معناه ايه. بنقول Black Beauty كان منتظر قدام الحديقة. He would take a family home. The horse looked at Black Beauty carefully. وكانت الايه المهرة ديت او الحصان دوت بيبص على الايه على Black Beauty بعناية جدا. يا ترى تطلع مين بقى؟ She was Ginger. طبعا هي جينجر. What happened to Ginger after she left Earl Smythe's house؟ هو ايه اللي حصل لجينجر بعد ما تركت بيت ايرل سمايث؟ احنا اتفقنا ان هم after the fall they were badly hurt. الاتنين كانوا طبعا عندهم اصابة سيئة جدا. They couldn't run fast and they couldn't pull the carriage as they used to do. يعني ما كانوش متعودين على ان هم يجروا بسرعة ولا يقدروا ان هم يجروا الخيل، يجروا الكاريجز زي ما كانوا بيقدروا يعملوا قبل الوقعة. واتفقنا ان بوست جينجر اند بلاك بيوتي وير سولد، اتباعوا. وعرفنا قصة بلاك بيوتي واتباع لمين. طب تعالوا النهارده بقى نتعرف جينجر اتباعت لمين. after she left Earl Smythe's house، بعد ما تركت بيت ايرل سمايث، او after she left Earl Shall Park she was sold to a wealthy man. اتباعت لويلثي مان. يعني ايه wealthy؟ يعني ثري، شخص ثري غني يعني. طيب تعالوا كده الاول نشوف المقابله ديت حصلت ازاي. اول ما طبعا بصت لبلاك بيوتي قالت له ايه؟ قالت له بلاك بيوتي. she said quietly، بتتكلم طبعا بصوت ضعيف. and then coughed، وبدات ايه تكح. مين دي بقى؟ قلنا ان هي جينجر. and she looked so different، يعني هي كانت شكلها مختلف تماما. طيب what happened to Ginger after she left Earl Shall Park؟ بعد ما تركت Earl Shall Park ايه اللي حصل؟ اول حاجة she was sold to a wealthy man. she was sold to a wealthy man، اتباعت لراجل غني جدا، لراجل ثري جدا. لكن she couldn't run fast as she used to do، يعني هي ما كانتش بتعرف تجري زي الاول. and she couldn't pull the carriage as she used to do، برضو ما كانتش بتقدر تجر الكاريج زي الاول، ما كانتش بنفس سرعتها ولا بنفس صحتها. طيب what did the wealthy man do؟ كان طبيعي ان الويلثي مان يعمل ايه؟ he sold her، باعها. she was sold to other owners، اتباعت لايه؟ لاونرز تانيين. بس الغريبه بقى طبعا لان هي ما بقتش الحصان القوي اللي هو يعني يعتمد عليه، فبقى كل اونر بيعمل ايه؟ each one paid a little less money for her، يعني بقى كل مره بتتباع بسعر اقل من اللي قبله.
طيب لغاية ما وصلت لمين بقى؟ Then she was bought by a man who has many horses. بتقول إن هي اتباعت لواحد عنده خيول كتيرة. What did he do with these horses؟ بيعمل إيه بالخيول دي؟ He hired them. He hired them to people who need horses to pull their taxi carriages. طيب تاني يبقى الراجل دوت عنده إيه؟ He had many horses. What did he do with the horses؟ بيعمل إيه بالهورسز؟ He hired them. بيأجرهم to people للناس who needed horses to pull their taxi carriages. بيديهم للناس اللي ما عندهمش خيول عشان يجروا لهم التاكسي كاريجز بتاعتهم. طيب يا ترى العمل دوت is this work hard or easy for Ginger؟ هل الشغل دوت يعني مناسب لجينجر بعد الوقعة وبعد التعب بتاعها؟ لا طبعا. she wasn't strong enough for this work. هي ما كانتش عندها القوة ان هي تشتغل الشغل ده. مش بس كده كمان this owner hit her hard. كان بيضربها جامد جدا when he wanted her to go faster. لما كان يحب يخليها تمشي أسرع كان بيضربها جامد جدا. طيب how often did she work؟ كانت بتشتغل كم مرة؟ she worked every day and he didn't give her any rest. ولا بيديها راحة ولا بيديها أكل كويس. he didn't give her good food. ولا بيديها أكل كويس. فكان طبيعي إن ده يكون شكل جينجر. she became very ill and she became very old زي ما احنا شايفينها. and she became very thin. Black Beauty tried to remind her how she dealt with these problems before. Black Beauty بيحاول يفكرها remind her يعني يذكرها ازاي هي كانت بتتعامل مع المشاكل دي قبل كده. طبعا احنا عارفين ان هي على طول she get nervous. هي دايما بتتنرفز. طيب what did she used to do؟ كانت معتادة ان هي تعمل ايه؟ she used to kick and bite. فبيفكرها بيقول لها ايه؟ You usually kick people who aren't good to you. I reminded her. انا بفكرها بقول لها بس انتي كنتي ترفصي وبتعضي الناس اللي ما كانتش بتبقى كويسة معاكي. فقالت له I'm not strong enough to do that now. ما بقاش عندي القوة دي دلوقتي. She said men are always stronger than me. الرجال اللي هم طبعا بيتعاملوا معاها بيبقوا اقوى منها. كمان جينجر بتضيف معلومه بتقول if they could get me to work longer hours for more money they would do that. يعني هي بتقول له ان هم لو كان في امكانهم يخلوني اشتغل ساعات اطول من كده كانوا عملوا كده. بس هو ده بيحصل ليه؟ why did the taxi drivers do that؟ هما بيعملوا كده ليه؟ because life was difficult. الحياة صعبة جدا عليهم. they needed money and they needed to earn money for their families. محتاجين فلوس لعائلاتهم فبيهمهمش. they didn't care about horses and they cared about themselves and their families. فهي طبعا بتقول ان ده السبب. they always think about their families before they worry about their horses. في نفس اللحظة ديت at that moment a man came up. جه الراجل بقى طبعا اللي هو المالك بتاعها and began to drive her away. وبدأت خلاص تمشي جينجر. فقالت له goodbye black beauty. you've always been my best friend. you have always been my best friend يعني انت كنت افضل صديق ليا. بلاك بيوتي بيحكي وبيقول I worked hard for Jerry all year. بقالي سنة دلوقتي بشتغل مع جيري. It wasn't easy work. يعني الشغل معاه مش سهل ومش متعود على كده. بلاك بيوتي ما كانش بيسوق تاكسي كاريجز قبل كده ولكن الراجل دوت بيهتم بيه وكل حاجة. بس هو بيقول it was not easy work but I enjoyed helping people. الشغلانة ديت كانت مش سهلة ولكني كنت بحب أساعد الناس. آخر جزء في chapter 5 Jerry Parker was driving his carriage when he saw a poor woman in the street. She was carrying her son and her son was very ill. هي كانت شاف سيدة زي ما انتم شايفين في الصورة and her son was very ill. شايلة طفل وكان الطفل ده تعبان. What did she ask him about؟ الست دي سألت جيري باركر عن ايه؟ She asked him about the way to the hospital. The way to the hospital يعني الطريق للمستشفى. هي قالت له Please sir, how do I get to the hospital؟ ازاي اقدر اوصل للمستشفى؟ يبقى what did she ask him about؟ She asked him about the way to the hospital or she asked him about how she could get to the hospital. ازاي تقدر ان هي توصل للمستشفى. Why؟ Because her son was ill. لان ابنها كان مريض. and she didn't know London very well. وهي ما تعرفش لندن كويس. هي مش من سكان لندن او ما تعرفش الاماكن اللي في لندن. فطبعا it was too far يعني المسافة بعيدة جدا. طبعا لما سألته عن المستشفى قال لها it's 5 kilometers. دي على بعد 5 كيلومتر. you can't carry your son that far. مش هتقدري تحملي ابنك المسافة دي كلها. وهنا يبان ان هو كان a very kind person
to people كمان، مش بس للخيول، هو كمان كان عطوف مع الناس. هيعمل ايه؟ he offered to take her without taking any money. he offered to take her to the hospital without taking any money. قال لها انا هوصلك and ايه and you don't have to pay me. يعني مش يعني كمان انت مش مضطرة انك تدفعي لي اي فلوس. زي ما احنا شايفين كده بيقول لها ايه؟ بيقول لها I will take you and you don't have to pay me. The woman was very pleased. طبعا كانت ست مبسوطة جدا. But قبل ما تدخل في التاكسي but before she could get into the taxi two men jumped up in front of her. فجأة هي لسه هتطلع التاكسي ولكن ظهر اتنين رجالة. اوكي. two men jumped up in front of her. جم وقفوا قدامها، ومش بس كده they got into the taxi. دخلوا جوه التاكسي وقعدوا، وبعدين بيكلموا جيري باركر وبيقولوا له take us to Regent Street. يا ريت تاخدنا شارع ريجنت ستريت. فطبعا الموقف غريب، يعني انتوا شايفين واحدة ست المفروض هتركب. طب يا ترى بقى how did جيري باركر behave in that situation؟ عمل ايه في الموقف ده؟ يا ترى هيفضل ان هو ياخد الفلوس بتاعه الناس دي ويوصل الناس دي، ولا يساعد الست اللي محتاجة مساعدة ويكون very kind and thoughtful to her؟ يا ترى هيعمل ايه؟ طبعا تعالوا كده نشوف هو عمل ايه لما هم ركبوا التاكسي وفضلوا قاعدين فيه. طبعا قال لهم اوكي this woman is taking the taxi. قال لهم كده ببساطة السيدة دي هتاخد التاكسي. طيب بس هم طبعا مش عاجبهم they didn't like that. طبعا اتنين رجالة وشايفين ان يعني ايه، يعني ازاي ينزلهم من التاكسي، فقالوا له our trip is important. رحلتنا احنا مهمة and we were first in the taxi. واحنا كمان اللي ركبنا الاول and this woman can wait. والست دي تقف تستنى. Let's see how Jerry behaved in this situation. تعالوا نشوف جيري اتصرف ازاي في الموقف ده. طبعا جيري looked at the men and said you can stay in the taxi as long as you want. يعني افضلوا قاعدين في التاكسي زي ما انتوا عايزين. I can wait until you rest yourselves. بكل برود، يعني انا هستنى لغايه اما ايه انتوا تستريحوا. يبقى what did he say to them؟ تاني بقى ايه اللي هو قاله لهم؟ he said that they could stay in the taxi as long as they wanted. قال لهم اقعدوا زي ما انتوا عايزين. قال لهم ان هو هيقدر يستناهم لغايه ما يستريحوا. and at the same time وفي نفس الوقت he looked at the woman. بص للسيده وقال لها ايه؟ don't worry they will soon be gone. they will soon be gone. يعني هو بطريقه غير مباشره بيحرجهم ويقول لهم اتفضلوا انزلوا، مش انا مش هوصلكم. قال لها ايه؟ قال لها don't worry ما تقلقيش they will soon be gone. يعني في لحظه كده هتلاقيهم خلاص ايه مشوا. طبعا جيري was right. هو كان عنده حق، لان طبعا الموقف بالنسبه لهم كان محرج. soon the men angrily get out of the taxi and walked off down the road. فعلا بعد ما قال الجملتين دول تركوا التاكسي وكانوا نازلين غضبانين جدا. جيري then helped the woman into the taxi. ساعدها انها تطلع التاكسي and he took her to the hospital. طيب خلاص وداها للهوسبيتال and left the woman and her son at the hospital. As they were leaving وهو ماشي بقى هو والحصان بتاعه a wealthy looking woman called them over. في سيدة تبدو عليها الثراء، يعني هنا طبعا في صفة بتقول a wealthy looking woman، يعني سيدة يبدو عليها الغنى أو الثراء. عملت إيه؟ called them over. قعدت تنده عليهم. يبقى معنى كده she knew him. كانت عارفاه. she called his name. يعني ندهت باسمه. قالت له جيري باركر is it you؟ هي طبعا مستغربة انها تشوف جيري باركر in this part of London. ليه؟ لان المكان ده بعيد عن السنتر of the city، بعيد عن مركز المدينة، يعني في اطراف المدينة. In this part of London it was difficult to find any taxi. مكان بعيد عن الايه، عن مركز المدينة، فبالتالي مش هتلاقي فيه مواصلات كتيرة. فهي ما صدقت لقيت ايه تاكسي كاريج، فبتقول له جيري باركر is it you؟ I'm pleased to find you here. أنا مبسوطة جدا إن أنا لقيتك because it's difficult to find a taxi in this part of London. هنسيب جيري باركر مع السيدة ديت اللي هي اسمها إيه هنعرف في chapter 6، وطبعا هقول لكم اسمها من دلوقتي اللي هي ميسيز فاولر. هل هيبقى لها دور في chapter 6؟ أكيد طبعا هيبقى لها دور. نستنى بقى ونشوف مع بعض إيه اللي هيحصل in chapter 6. Now it's time to answer some critical thinking questions. تعالوا كده نحاول نشوف الأسئلة دي وممكن نجاوبها ازاي. The first question بيقول لي why do you think that each of Ginger's owners paid less money for her؟ ليه بتعتقدوا ان كل مالك من ملوك جينجر كان بيدفع فلوس اقل من اللي قبله؟ I think she became weaker and weaker. هي اصبحت اضعف واضعف after the fall، بعد الايه الوقعه. and she couldn't run fast as she used to do. يعني ما كانتش بتقدر تجري بسرعه زي ما كانت بتعمل الاول، فبالتالي كان طبيعي ان هي تتباع.
طيب question number 2 بيقول لي how do you know that Jerry was a kind man؟ ازاي عرفتي ان جيري ده كان kind man؟ اولا في مواقف كتيرة جدا ان هو kind man. طبعا في part 2 عندنا في there is an example، في مثال مهم جدا when he took the poor woman to the hospital and he refused to take any money from her. الإجابة مكتوبة عندكم because he took the poor woman to the hospital for free مجانا when he saw that she needed help. ده مثال لطيبة ايه قلبه مع الناس كمان، يعني هو kind to people and kind to animals. Number 3, why do you think that other taxi driver accepted going quickly with the two young men؟ طبعا ده مش في بارت 2، ده في بارت 1. تفتكروا ليه التاكسي درايفر التاني قبل ان هو يمشي بسرعة؟ because he cared about money. يعني هو ممكن يكون بيهتم بالايه؟ بالماني more than his horse or more than animals، يعني الفلوس عنده اهم من الايه؟ من الحيوانات او من اي حاجة تانية. Number 4, Jerry thought about horses. Jerry thought about his horses. how؟ ده في كذا مثال بيدل ان هو كان بيفكر في الخيول بتاعته. طيب احنا ممكن من البداية نقول ان هو he had two horses and he divided work between them. دي حاجة. تاني حاجة he never made his horses tired. He gave them good food and he looked after them very well. وطبعا من المواقف ان هو he didn't care about money, he cared about his horses health. طيب number 5 بيقولي why do you think that most drivers were rough with their horses؟ يعني ايه rough؟ يعني قاسيين زي cruel كده، cruel C-R-U-E-L. هما ليه كانوا قاسيين مع الخيول بتاعتهم من وجهة نظركم؟ ليه معظم الدرايفرز كانوا كده؟ ممكن نقول because life was difficult and they needed to work very long hours to get money for themselves and for their families. We have finished chapter 5. دلوقتي احنا خلصنا الفصل الخامس. اتمنى تكونوا فهمتوه ويكون سهل عليكم. Thanks for watching and see you next time.